إذا مشاهدينا عندنا أول عرض للبيع عشاق الراعي الألماني. عندنا هاد الكلبة، هذه femelle واسمها لينا، عندها 21 شهر. هاد الكلبة راهي والدة. شحال عندها ملي ولدت؟ عندها شهر ونص ملي ولدت، ولادها كاع تباعوا وقرر مولاها باش يبيعها. هكا لينا، قل لي لينا مدريسيا ولا لا؟ لا مدريسيا. وين دريسيتها؟ عندنا احنا في قال لكم دريسيتها انا. وشحال راهم مساومينك فيها؟ مازال. والبيع تاعها شحال؟ 7 اذا كتب ربي. 7. قال لكم راني طالب فيها 7 ملايين. لينا تقدر دير دوره هنا خفيفة. شحال جابت لك هذه؟ 6. جابت 6. عاشو كاع؟ قال لكم جابت 6 وعاشو كاع. رقم الهاتف هو للتواصل مع صاحب العرض. شحال النمرة ديالك؟ 05 40 79 60 42. المكان هو؟ المكان هو شامونيف، تقدروا تواصلوا معاه. اذا متابعينا عندنا هاد le chien، هذا اسمه بوب. العمر تاعو شحال هذا؟ عام ونص. عام ونص. العب معاه شوية، motivé شوية باش نشوفوه. بوب هذا شحال مسومينك فيه خويا العزيز؟ 3 ونص. 3 ونص. والعمر تاعو شحال قلت لي؟ ذكرني. عام ونص. العمر تاعو هو عام ونص. مدريسي ولا لا؟ لا مدريسي بصح ناقص شوية في l'attaque. قال لكم مدريسي بصح ناقص شوية في l'attaque. والبيع تاعو هذا شحال السعر تاعو؟ هذا دراهمو 7. 7. دراهمو خلص 7 ملايين. قال لكم البيع تاعو 7 ملايين. دراهمو 7 ملايين. دراهمو 7 ملايين. قال لكم دراهمو 7 ملايين. بوب رقم الهاتف للتواصل مع صاحب العرض شحال numéro؟ 045 51 21 23. المكان هو براقي، تقدروا تواصلوا معه. إذا مشاهدينا عرض آخر للبيع عشاق ال caniche. كاين بزاف بزاف راهم يحوسوا على هذا النوع من الكلاب. كاين هاد الجراء مواليد جدد، هادو العمر تاعهم شحال؟ عندهم شهر، بالك يطيحوا. هادو شحال مسومينك هنا؟ مسومين 15. 15. عطاو له 1,500,000. والبيع شحال راك تقول هنا؟ زوج. البيع هنايا 2 ملايين. عبالك ضربتهم شي سخانه حطهم بلاصة فيها الظل. قل لي توصيل عندك تقدر توصل وكان يعيط لك شي واحد؟ التوصيل لا ويجي. ويجي. معليش قال لكم ما عنديش، ما كاش كيفاش نوصل لكم les chiens. رقم الهاتف هو للتواصل مع صاحب العرض. شحال ال numéro تاعك؟ اسمح لي شحال ال numéro ديالك؟ 05 05 51 51 74 55 55 60. المكان هو؟ المكان هو La Montagne، تقدروا تواصلوا معاه. رفد لنا شي واحد نشوفه خويا العزيز. قل لي شحال كاين les femelles قبل؟ كاين زوج les mâles وثلاثة les femelles. زوج les mâles؟ ثلاثة les femelles. كاين زوج les mâles وثلاثة les femelles، باش يكون على بالكم. ويماهم noir complet وباباهم كيما. اذا متابعينا، عندنا هاد le chien هذا اسمه فان، عنده عام ونص، هذا وين تباع. شحال بعتو خويا العزيز؟ تقدر تقول لنا لا حبيته. بعتو 35. قال لكم بعتو 35، 3 ملايين و500. مدريسي الكلب هدايا؟ شويه. شويه. فان هاك. فان. ظريف الكلب هذايا. خويا شكرا على المشاركة، يعطيك صحة. إذا مشاهدينا، عرض آخر للبيع، عندنا هاد le chien اسمه جاك. شحال في عمره هذا؟ عنده 7 شهور. هذا شحال ساوموك فيه؟ 12. عطاو مليون ومية. pedigree هدايا، وري شو كوارطو. اذا متابعينا، رقم الهاتف هو باش تواصلوا معه. شحال ال numéro تاعك؟ 05 58 62 19 48. المكان هو حوش المخفي، تقدروا تواصلوا معه. مشيتوا شوية هنايا. اذا متابعينا عشاق الحمام، هنا رانا مع خونا شوقي. شوقي عنده حمام للبيع. هنا كاين مختلف انواع الحمام، راح نتعرفوا عليها ونشوفوا الاسعار شحال راهي دير. شوقي، صباح الخير. صباح الخير. واش راك؟ لاباس؟ ça va؟ الحمد لله. الحمد لله. قل لي شوقي، est-ce que تقدر تفهمنا في الانواع والاسعار هذه؟ نبداو بهذا. عندنا النرويج. ريحته. هذا couple النرويج. ال mâle وال femelle، هاوليك ال mâle marron، la femelle هذه. وهذوما شحال مسومينك فيهم؟ عبد الكريم. مثلا اللي داير لهم 700. انا داير لهم 700. هادو نرويج، هادو قاديطان، هادو مالي. هذا النرويج couple، قال لكم راني نحسب فيه 700. النوع الثاني اللي هو قاديطانو. الجيتانو، كاين بزاف يعشقوا في هذا النوع من الحمام، وهذا الحمام هذا النوع يتربى بزاف في اسبانيا، يعشقوه بزاف les Espagnols، الاسبانيين. والسعر هذا شحال راك تقول؟ عطاونا فيه 600. عطاو له 600. النوع الاخر هذاك؟ عندنا mâle خينيسي. التحتاني هذا. تحتاني. هذا الخينيسي، اي اسمح لي. ما ساوموناش فيه، مازال ما ساوموناش. وهذا شحال السعر تاعو بالتقريب؟ هذا انا طالبين فيه 600. 600. والفوقه هذه؟ عندنا couple voleur، هاوليك ال mâle. ال mâle الاسود، هذا كحل. الكحل. ال mâle هذايا الاسود هاوليك. و la femelle هذه rouge brique، رانا دايرين لهم مليون ونص. والنوع هذاك الابيض؟ هذا gonfleur، نفاخ عادي. ال gonfleur هذا شحال؟ هذا انا طالبين 500 couple. 500، هذا couple زوج. اما بالنسبة للنوع الاخير هذا؟ هذا voleur. هذا مازال ما سموناش فيه. رانا شفناه. اسمح لي، وهذاك الاخراني؟ هذاك voleur. كاين هذا ثاني، هذا voleur، هذا ذكر. شحال؟ 2022. هذا زايد في 2022. 22. هذا شحال سوموك فيه؟ مازال ما سوموناش فيه. قال لكم ما سومونيش. والبيع تاعو شحال هذا؟ 700. 700. اذا متابعينا، رقم الهاتف هو للتواصل مع شوقي. ال numéro تاعك شحال شوقي؟ 05 53 32 88 03. والمكان هو؟ كاليتوس. المكان هو الكاليتوس، تقدروا تواصلوا معه. شوقي، بالتوفيق، شكرا على المشاركه. ان شاء الله، صح. اذا مشاهدينا، جولتنا خلصت اليوم هنايا بسوق الحراش للطيور. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو على 58 ولايه. انا نبقيكم على خير، صحة فطوركم، رمضان كريم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده. السلام.